عطول حموده بربك بنصور ولو حموده. حمود. لك. لك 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 ايش بقالوا؟ ربي يسعدكم جماعة، زمان عن المقالب، زمان عن القصص. اليوم خطر في بالنا مقلب، انا واخوي محمد في ابن عمي. بصراحة كنت اسوي مقلب باخوي محمد، اعترفت له وحكيت له اخر شيء لاني ما راح ينجح معي. ما المقلب راح يكون بابن عمي. راح نسوي مقلب بابن عمي. بأنه اليوم سبت ومعطل هو، تمام، راح يجي لعنا. حلو، راح نثبت الكاميرا، يدخل ابن عمي، نسوي مشكلة انا واخوي محمد. طبعا انا واخوي محمد بصير بيناتنا كثير من يعني دائما منقرة منقرة، بس ما بصير مد ايد يعني. حلو، صدف نوادر بتصير مد ايد، بس نوادر. فاليوم راح تصير النادرة، رح نعلق انا واخوي محمد ونمد ايدنا على بعضنا. بس مو الفكرة هون، هي الفكرة كلها كبوة. الفكرة هي بس انه ابن عمي لما يقوم يحجز بيناتنا رح ياكل الضرب مني ومن اخوي. يعني انا بدي اسوي حالي وانا عم بضرب اخوي ياكل ضربه ابن عمي، واخوي محمد هو بده يضربني ياكل ضربه ابن عمي، وعلى هذا مثله. رح نشوف ردة فعله للنهاية، اخر شيء شو بده يساوي. هل ممكن خلص يعني يقول حلوا عني، كسروا بعض ويمشي؟ يعني المهم الى اخره، خلينا نشوف. خلينا نشوف. طبعا يا جماعة ابن عمي اجى، ها؟ رامي نزل يفتح له الباب، رامي نزل يفتح له الباب. ليش هي هون؟ بخش فوق ضل تحت. هي مو لازم فوق؟ غطيت انا جاي. طلع من هون، ما تبخش. حموده بخشت الحيط كله بدي احكي. عادي بكره تجيب شغله سوداء. هو قلت لك بنصور اليوم. اوه ايش في افكار التصوير؟ بالحمراء. اقسم ورحمة ابوي ما جبت معاوي، اقسم بالله بستة جبت الحمراء. حموده بنصور. ها؟ ايش طالعك افكار؟ ايش في بس طالع؟ لا رامي هو اللي مستلم. كنا نصور الشوط والعيلة المجنونة. تمام جاهز انا. في تحدي أمنية، تحدي كف أو عمر. حمودي عود، تعود ما تعود. جاي دايما ايش بك؟ طب عود. هدول بتشكهم بالحيط، انا حلمي عرفت شلون بتشكهم. من كتر قوة الضربة. هذا بخش جديد ضاف معنا. حمودي والله نصور بيبي. قوة الضربة. دي يلا قوموا، يلا جاهز تصوير. يلا عود تشوف شحن انا. لا تعيط. لاني اطلع عود، عم بقول لك عود نحكي وانت بينك بالساعة. عم بقول لك عود. ما تعيط، ما بعيط. ما تعيط. سكر الباب. لا عود. لا تعيط. حمودي ما بعيط. عادت عادت، لا تعيط. ايه خلص عود. ما تعيط. رامي انا الصوت العالي بيستفزني كثير، اذا بدك اليوم يمشي بخير وبسلامه وما يحكي ابدا صوتك. وانت اذا بدك اليوم يمشي بسلامه لا تودع. عود. طب انا انتهيت هلا نصور. حمودي ليش عم تشتغل؟ المرة في رقبتك ترى، وينك؟ وكان المرة الجاية رح احطه في عينك. يلا بده يصور، بده يصور يصور بس ما يتودد. حمودي برفعك بايعك تمزح اشياء. ما بمزح، اقسم بالله ما بمزح. انا كنت امزح ونزلت عليه. هي لعبة لازم نلغيها من الغرفة كلها. ايش عم بصير معك؟ بابا ايش في؟ ايش عم بصير معك؟ ايش عم بصير معك؟ هي بمزح فيها؟ اه؟ عن جد ما بمزح فيها حمودة، شيل هاي كلها. انت ما بتعرف ليه تلعب فيها وبخوشت الحيط كله وسويت لنا 2000 قصة. هي بمزح فيها؟ لك ايش؟ لك استنوا شوي، ايش في؟ هلا بربك جينا نصور ولا هذا قال لي تعال نصور ما بعرف ايش. جا لورا. لك شيل. جا لورا. حمودة. بدي قلعك ها. رامي خلص بالأرض. صلي على النبي، ايش بك؟ دقيت لي يعني نجي نصور، ليش نعمل؟ عطول حمودة بربك بنصور ولو حمودة. لك حمود. لك لك اوه لك اوه لك ايش بكون ولا؟ اوه اوه حمودة برك خلص صلي على النبي. جاي خلص، ايش بك؟ ايش بك؟ حمودة انت ما بتعرف ايش عم تعمل؟ انا بقول له بالايد لا تمد ايدك، بس مد ايدك بعاطفك انا، والله بعاطفك. روح لي ايدي انا كمان. انا مسح الايد ما بقرب. فرجي. بالضرب ما بقرب. بكل انت عن جد ما بتعرف لا تضرب ولا تعمل. ما حدا يلقني، باذي انا. خلص قوم. بس ارجع شوي حمود، ارجع ارجع اقعد زي ما احكي، بس احكي معه، بس احكي معه. حسبنا الله. خلص ولو بربكم خلص. يا بروك فرطة يا عمي، راوي لما نساي بلا. بقول لك لعندي لا تيجي حمودة. احكي معه. رامي خلص ولو بربك خلص. انا ما عم بحكي معه. بروك طيب خلص. يلا بروك. خلص هذا. رامي. بس ده يابا ارجع. داري داري داري. داري. حمودة. اوي داري. حمودة. لا خلص ولا ما تبدا، عم تفهم؟ اوه داري لخاري. داري. بس بس سويت فيه؟ انا ما كنت كده بدمش تدفيش. انا صبيعي ارض ولو. كنت عم بدفش تدفيش انا يا وسخ. والله صبيعي ارض وانا جاي. مقلب مقلب، شوف مقلب، عم نمزح معك. وينك؟ اقسم بالله صبيعي قلب وانا. ها؟ صبيعي. انا ما فيني شيء والله مثل القرد. كان انا والله انا عن جد بحكي. هذا مات. خلص قوم فرطت. صلحنا انا واخوي. طلعوا هادي بتحسوه مقلب معه. والله والله عن جد. صبيعي قلب. ليش حاسس كسر ما بعرف. كله انصاب. عن اخت المقلب، عن اخت المقلب. شو؟ طبعا هذا يا جماعة راحت اجره. هذا فتلوا اصابيعه، هدول اصابيع اجري هيك فتلوا هيك، مدري شلون، ما بعرف شلون شرح لي الموضوع هيك فتلوا شيء. المهم انه شيء فتل فيه. هذا قاعد مثل الحوامل. لك فتل في اجرك، في اجرك. okay يخرب بيت. انا شفت انا عم دابح وما بقى اتدخل بالمشكلة. البيت. ليش عم تضربوني لإلي؟ انا ما فهمت. هو الفكرة كلها انه انت تاكل قتل بيناتنا بس. لا انا الشغلة عجبتني اخوي محمد، اجي انام له يا اخوي محمد لما يبتسم هو بياكل هذا الضرب، بياكله ضرب مزبوط، بس بياكله ضرب من تحت والله، يعني ما بعرف اذا كل التصوير، ان شاء الله يكون التصوير جايب كل شيء. اكل ضرب، اكل ضرب، انا اضربه لهذا اخوي محمد يقول اخ، انا هين ما كنت افهمها، اضربه لهذا اخوي محمد يقول اخ. انا okay انطرقت من راسي، انطرقت من عكس ايده لهاد، وهداك لحني هيك صواب على راسي، ف okay اكلت صوابين انا، بس هذا ما انضرب ابدا، انا متاكد انه ما حد ضربه، ما حتى اجره لما فتلت ما حدا بيعرف شلون فتلت. المهم بالنهاية الحمد لله على السلامة وعدت على خير. المهم يا جماعة ربي يسعدكم لكم، وصلنا هذا الفيديو. اذا حبيتوا الفيديو حطوا like، اشتركوا بالقناة، استنوا الفيديو. كان معكم لؤي، محمد، انا رامي. طبعا يا جماعة بالفيديو عم بصح له حمودي حمودي حمودي، تمام، مشان ما عشان ما يحس مشان ما يحس انه مقلب، لاني ابن عمي يا جماعة اسمه الحقيقي حمودي، بس اسمه الثاني لؤي. هو طبعا بنصح له، بنصح له مركب تركيب اسمه محمد لؤي، ايه، فنحن بنقول له حمودي بالعيلة كلها، عرفتوا؟ بس هو لؤي الثاني، يعني اسم الثاني. يلا بدك شي حمودي؟ bye.